بس بقى حموزه بقى هنطبخ جنب ايه؟ جنب شويه البانيه اللي احنا عملناهم دول ايه؟ شويه رز ايه؟ بسمتي. خلاص نحط بقى شويه زيت كده. نسيت التونة بتعملي ايه؟ نجيب بصلايه قطعناها كده يا ولاد، هنسيبها بقى لما تدبل بس. ماشي. بحب احط بقى حته فلفلايه صغيره كده مع البصلايه، تخلي ريحه الرز جميله قوي. نسيبها بقى كده لما تدبل مع بعض كده. البصلايه دي بلت اهي. هنحط البهارات بتاعتنا بقى. عندنا قرفه، عود قرفه وليمون ناشف اهو، وكركم وكاري وملح وفلفل، شويه بهارات كده. نتبل الرز بتاعنا، ناخدهم تقليبه كده اهو. وبعد كده ايه؟ جبنا الرز بتاعنا بعد ايه ما غسلناه. انا جبت رز بسمتي وعليه ايه؟ نص كوبايه رز مصري. حسيت انه مش هيكفي، بس انا ايه؟ زودت رز مصري، بيبقى عادي يعني ما يبانش، بيبقى شكله حلو برضو عادي اهو. نقلب كده. جربوها يا ولاد، شويه رز مصري مع شويه رز بسمتي بيبقى حلو والله. لو عندك بسمتي عادي، بس انا حسيت ان هو مش هيكفينا فايه، فقلت اما ازود شويه رز مصري. نقعد نقلب كده بقى شويه. نحط بقى الميه بتاعتنا يا دوبك، بس نغطي الرز ونعلي عليه ساعه ما يغلي توطي اهو. شوفوا يا ولاد الرز بعد ما استوى. ماشي. شوفوا مفلفل ازاي، ولا باين فيه الرزايه المصريه ولا اي حاجه، كله زي ما يكون اهو، كله بسمتي اهو، ولا باين فيه رز مصري ولا اي حاجه اهو. مفلفل وطعم ولا معجن ولا حاجه اهو. ايه رايكم بقى؟ الطعم بقى والريحه. حلو قوي. وبنحمر البانيه اهو، ودي الذره اهو، والبانيه على النار. الحمد لله. وده غدانا.